كي تلعب ضد ال Club ديما تعدي ماتشات كبار. بالعاني في قلبك. مش بالعاني والله، ليه والله لاني بالعاني. نحب نوري للي قال ما عندوش بلاصة في ال Club، نحب نوريه اللي انا عندي بلاصه، معناها اللي كيما قيس كيما شكون اخر اللي اعترضوا ضدي معناها. فهمت انت؟ تصورها كان تلعب بالخايب جمعيتك اللي تكور فيها باش يقولوا خاطر جمعيته، كان باش تلعب بالباهي جمعيته باش يقولوا شوف كيف ولينا ميسي، فهمت؟ بعد ماتش باجا سبوك برشا وهبط statut كنت. اي سبوني برشا، اي ما نلومهمش انا يسبوا عندهم، ما نحبش شكون يسب لي امي ولا يسب لي بابا ولا يسب لي مرتي ولا يسب لي خويا، فهمت؟ ما نحبش، فهمت؟ سبني معناها في سبني انا يزي. باهي المنتخب علاقتك بيه مش كبيرة برشا، ظهر لي مرات في stage ولا زوز، ظهر لي مش غلط. زوز. علاش؟ لا غالب مرة مشيت équipe nationale وقتها مع سي نبيل نوجه له تحية، مشى معايا وقتها في بلاصتي كمال زعاين، فهمتني؟ انا زي عندي انا كيف زيت سيروا لي خايب نولي نبكي، فهمتني؟ كمال زعيب ما نذكرها متريني حساس ما تفوقش. ليه؟ يعرفوني ولا تحومتي صحابي. كمال زعيم ترينا deux séances ونلعبوا contre المروك وقتها. ترينا deux séances وكاور هو. انت ايش تحس؟ وانا نكور معناها نتريني 10 ايام كاملين يجي deux séances هو. غلطتك ما هبطتش. وليت نبكي. رجعت للوتيل مشيت للطبيب قلت له راهي ساقي توجع فين نحب نروح. قلت له تصرف نحب نروح. طلبت وقتها شكون مع يظل يصير شيد يظل يطلب. قلت له راني نحب نروح. سي غلطت ووليت نبكي. هذا شان ولا كان قلت محليين. وروحت وقتها. من وقتها تفسخت علاقة بالمنتخب. تفسخت.